السلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون فايساني. شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. نرجع لكم بشهيوة بنينة ما نحكي لكمش على البنة متاعها، لازم تجربوها باش تتفنوا وتتبنوا معايا كالعادة. اليوم شيوتنا حلوة بنينة برشا، فيها خبزة فاكهة غارني بالكريم وشوكولا وبالكنافة من فوق. ما نحكي لكمش على التخيو دو شوك، مطعمه في الفم رائع واكثر من رائع. قبل كل شيء كان اول مره تتفرجوا في قناتي اكتيفي الجرس، وعلى قد البنه نستنى برشا تشجيع بالجيم وبالكومنتير وبالبارتاج وعلى الانستغرام زيدا شيوات دو سنة. اي نبداو بالمقادير وتبعوا معايا لي زاستيوس الكل، وبقدره ربي يجي خير من اللي عملتها انا. يلا بينا. يلا نتعديو المقادير. اول حاجه لهوني باش نستحقوا عندي 185 غرام سكر عادي، 185 غرام دو سكر سمول باش نستحقوا 4 لهوني عندي زبده، دونك خديت لهوني الزبده نتاعي ذايبه، ذوبت 110 غرامات زبده، 110 غرام دو بور فوندو. باش نستحقوا للفاكهه، دونك الفاكهه نتاعي خديت 100 غرام لهوني نوازيت و110 غرام لوز ابيض مرحي. دونك نجموا بيان سور انا حطيت نوازيت ولوز، نجموا تحطوا اي فاكهه دو فوتر شوا، كل قدير وقدر وكل واحد شنو عنده في الدار. دونك نجموا نعملوا لوز وجرجلين، نجموا نعملوها كلها لوز، نجموا نعملوها كلها بفريوه. دونك vous faites comme vous voulez. نقسموا اللوز بالبفريوه سي تري بيان en termes de goût، وزيد كيف الكويرونس نتاع الريسيت نتاعنا. دونك هوني باش نحط زيد كيف قطره روح اموند، روح لاموند خاطر في وسطها لاموند هو اللي باش يعطينا المطعم البنين نتاع اللوز. سي تو، هذوما المقادير نتاعنا باش نخلطوا كل شيء مع بعضه اي اون فا انفورني. يلا تابعوني. بروميير ايتاب باش نركضوا العظم مع السكر. دونك حطيت 4 عظمات باش نضيف لهم بسم الله السكر نتاعنا اي اون فا تو دو سويت ميكسي لو تو. يلا بينا. فوالا كملنا ركضنا العظم والسكر، دونك حتى يذوب الدوفو. تو باش نضيفوا لهم البور فوندو بسم الله، هوب القطره نتاع الروح اللوز ونركضوا. دانيير ايتاب باش نضيفوا توا اللوز نتاعنا والفاكهه اللي باش نخلطوهم قبل. خلطوا كل شيء مع بعضه et hop, direction le saladier ونكملوا نركضوا. دونك بريباراسيون تاعي حضرت. تو باش نحضر ان مول دو 15 سنتيمتر وباش نحط في وسطو البريباراسيون تاعي. Allez, étape suivante, باش نحطوا le tout dans le moule allant au four. Allez, on y va. بسم الله. المول نتاعي 15 à 20 cm نتوما والعلو تحبوه. D'accord. Full سخون à 180 degrés. Voilà, préparation تاعي حضرت. Direction le four توا à 180 degrés pendant 50 minutes à peu près. Allez, لي شحور بتاعنا توا باش نستحقوا كيس سكر بسم الله، باش نضيفوا عليه كيس ونص ماء. الكيس نتاعي يهز 25 سنتيلتر، دونك هذايا بسم الله كيس et on va rajouter encore la moitié. دونك هذوما باش نحطوهم يغليو. اون فوا غلي باش نزيدلو عصره باهيه قارص ونخليه يوصل حتى ل 109 110 degrés à peu près. يلا بينا. علي نتعداو توا للزينه باش ناخذ هوني القطايف. دونك نعرفوهم الكل، قصيتهم مليح بالمقص، تنجموا تحطوهم بيان سور في الروبو باش يتقصوا دونك جيدين برشا. دونك هوني خديت 50 غرام قطايف وباش نزيدهم لهوني 25 غرام بور نوازيت. دونك هو اللي باش نحاول هكا نبصصهم بيها. Avec tout ça, on va rajouter du sucre. السكر نتاعنا هوني استيوس مزيانه، كي تحبوها تجي هكا تتقرمش مبينه تحطوا لها دو سكر سمول، دونك مش سكر غلاس، تجي مزيانه ياسر. لهوني في الغسيل نتاعنا باش نحطوا نص مغرفه سكر ونبداو هكا بيدينا نخدموها مليح على قد ما ندخلوا فيها الزبده على قد ما الريزولتا نتاعكم يجي ياسر مزيان. دونك هذه باش نحطوها دون ان مول. المول
نتاعي دونك باش يكون اقل من التاي نتاع المول الكبير اللي خدمنا فيه الجاتو للزينه. دونك باش نخدم سوغ ان مول دو 15 سنتيمتر. هذايا مسخنه فوري ديجا à 180 باش ندخلها في الفور تحمر. علي نحطوها كلها في المول نتاعنا ونرصوها مليح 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 مليح. نحنا لوبجيكتيف سي دافوار اون كوش اللي باش نزينو بها الفوق. دونك باش نرصوها هكايا مليح مليح. كان عندكم بيان سور كيس ولا صحفه دونك زيدا كيف كيف تنجمو ترصو بهم زيدا كيف كيف من فوق. نرصوها بكيس ديريكسيون لو فور à 180 دوغري حتى تولي دوري 180 درجه يكون حتى تكون لونها ذهبي. يلا بينا. كونيفتي طابت دونك توا الساحل هذايا باش نشحروه باش هي سخونه والشحور نتاعي بارد. داكور باش تشرب مليح باش نخليوها ترتاح تو سامبلومون. من بعد باش نرجعوا لها بوندون لا ديكو. علي خبزتنا توا خرجناها من الفور باش نسقيوها بالشحور نتاعنا. دونك يا تكون الخبزه سخونه والشحور بارد يا العكس. داكور مي با زوز سخان او ميم طون. دونك هذه باش نسقيوها شويه مش برشا باش نتعديو الدوزيام ايتاب اللي هي الزينه نتاعها. الي دانيير لين دروات حضرنا الخبزه نتاع الفيكه نتاعنا حضرنا الكنافه نتاعنا باش نحضروا توا لا كريم كي فا اكومبانيي لو تو اللي هي كريمه بالزبده بالكاكاو سهله ماهله تنجموا تستعملوها لتغليف لي جاتو نتاعكم والزينه ولا تعملوا بها دي روزاس. التوني نتاعها الي تري تري بون. باش ناخذ هوني 250 غرام beurre en pommade donc 250 grammes زبدة طرية. d'accord 250 grammes de beurre en pommade. هوني حضرت 50 غرام سكر محور نجمو تزيدو حسب الذوق. هوني عندي 35 غرام كاكاو باتيسيي نون سكري دونك ما تاخذوش حلو تاخذوه العادي. وهوني عندي 5 سنتيلترات كريم ليكيد دونك 5 سنتيلتر كريم ليكيد اونتيير. باش نبدا اول حاجه بالركثان نتاع البور باش نزيدو بيان سور بروغريسيفمون السكر من بعده كاكاو وفي الاخر بالكل الكريمه. يلا بينا. لهوني نضيف السكر نتاعي جانتيغر السكر الاول ومن بعد نضيف الكاكاو. فوالا الزبده نتاعنا ابيضت توا باش نخلطوا لها الكاكاو. فوالا ونكمل نخلطو. انا لهنا باش نزيد النكهه بروح القهوه دونك بيان سور سي اوبسيونيل. كان عندكم تنجموا تضيفوه كان ما عندكمش مش مشكله. ضيفوا الكريمه بسم الله ونركضوا لو تو. كريمه الزبده نتاعنا حضرت هيا شوفوا تكستور محلاها. تو باش نتعديو للمونتاج. يلا هذه الخبزه نتاعي دونك عملت لها ديمولاج. هذه دونك الكنافه نتاعنا دونك ديجا حاضره وهذه الكريم او بور اللي حضرناها انصامبل باش نعملوا توا الزينه كيما تحبوا نتوما زينوها. دونك انا باش نعمل دي روزاس بسم الله. لي روزاس نتاعي باش نعملهم هكايا. هما لي روزاس تاعي شوفوا محلاهم وشوفوا لا توني نتاع الكريم الي تري تري بيان. خنقرب لكم شويه الي اكسلونتيسيم. كملنا دونك الكريمه نتاعنا حطيناها فوق الجاتو. توا باش نصفوا فوقها الكنافه نتاعنا اللي عملنا لها ديمولاج بسم الله. دونك باش نهزوها باش نحطها دونك ثما دو بارتي هي البارتي المعسله برشا وهذيا دونك باش نحطها على هذيا بسم الله.
خبزتي حضرت حطيت فوقها الكريم او بور دونك بالبوشادوي وزدتها بيان سور دونك الكنافه من فوق وباش نزينوها توا بشوش الورد والبيستاش دونك بيان سور زينوا كيما تحبوا وكيما متوفر عندكم في الدار. خبيزتي كمل زينتها بشوية فستق وشوية شوش ورد وما نحكي لكمش البنة يا سلام على العال الكروكون تاع الكنافة من فوق والموالو متاع الكريم او بور في الوسط وكمل عليها خبزة الفاكهة من لوطة تري موالوز بك الشحور اللي حطيناه سون غلوتين بن على بنة حسيلو لازم نجربوا سو تريو دو شوك اللي بالحق باش يعجب الصغار والكبار كالعادة وهاكم ريتو ماهيش كومبليكي افير. نستنى برشا تشجيع الهوني بالجيم بالكومنتير وبرشا بارتاج وعلى الانستغرام زيدا الشيوات دو سانيل تلقاو فيه برشا فازات بنان كالعادة ولا يقطعنا عادة في الشيواتي كتابي تلقاو في وسطو أكثر من 60 إدبارة بنينة برشا وما تنساوش مع الشيوات تفنن وتبنن ومع اللي غورمي عيش ديما أحلى الأوقات.